السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول حاجة بدي أرحب بالضيوف اللي اشتركوا معايا في القناة الجديد. أهلا وسهلا بيكم ونورتوا القناة. بتمنى تفضلوا معايا وتبقى أهلي وسندي واللي عطول تدعموني إن شاء الله. نبص يا بنات، بنزل فيديوهات مش كل يوم، يعني بنزل يوم ويوم فيديو اللي أنا أقدر اللي أنا أستمر معاكم، وفي نفس الوقت القناة مش تاخدني من عيالي ومن بيتي وكده، وبنزل فيديوهات يوم ويوم. النهارده بقى ترويقه كده في اوضه الاطفال. الاوضه طبعا كنت مبهدلاها، مش مبهدلاها، هي متبهدله يعني. كنت انا شايله السجاد وكده، وطبعا كانوا العيال بيمشوا ويطلعوا على السرير، وطبعا رجليهم بتبقى مبصمه من الارض وبتروح مبصمه في الملايه، ما طبعا كانت بتتبهدل معايا خالص. المهم بقى جبت ملايات نضاف وجداد وكده وكانوا مغسولين، وقلت هنغير الملايات وكده على الاقل نحس بتغيير. بقالي يعني اسبوع نكتة الشقة كلها، حاسه كل حاجه كده مش متنظمه، كل حاجه متكركبه. رحت قلت بقى لا، خلينا ننظم الدنيا كده ونروق ونفرش بقى السجاد. وبصراحه بقى زهقت من شكل السيراميك. انا من نوع ما بحبش السيراميك يبقى مكشوف، لا بحبه يبقى مستغطي كده بالسجاد. طبعا يا بنات السجاد بيحافظ على الشقه ونظافه الشقه، اما السيراميك يعني تلاقي ده داخل بالشبشب وطالع بالشبشب، يبقى العطور بقى ببقى متنرفزه وكده من الحته دي. اما لما فرشه السجاد، محدش يستجرى كده، يستجرى بس يا روفان، محدش يستجرى اللي هو يدخل من باب الشقه ولا بالشبشب. اما بقى وانا شايله السجاد، ما هو مش في سجاد فيها لما ادخل ما انت في متزحلق كده. وطبعا عشان كنت بغسل السجاد وكده، كنت السجاد كله كنت شايلاه من الصالة ومن الشقة كلها، ولا كان عندي ولا سجادة مش مفروشة على الأرض ولا على السيراميك. بس يا رفاق، خلاص بقى قلت هروق وقت السر الأولاني ووقت السر التاني، وفكيت برضو المخدات يا بنات، وقلت هغسلهم. كنت غسلهم قبل كده معاكم في فيديو، بس دوت مخدات غير اللي انا كنت غسلاهم معاكم. اللي انا كنت غسلاهم معاكم الاولانيين بتوعت اوضه النوم كانوا كام مخده، 4 مخدات، 2 طوال و2 قصيرين كده. اما بقى لقيت بصراحه المخدات دي مصفره باينه اهي في الكاميرا، اللي هي مش بيضه ابيض ابيض اللي هو مزهزه دي، لا هي مصفره فيها صفار بس بسيط، مش اللي هو برضو كتير. قلت لا مش هينفع لو ركنتهم والصفار زاد، طبعا هيبقى التنظيف صعب فيها. قلت لا، رحت بقى ماليه البانيو وحتى حبه اريال كده ونقعيهم، وبعد كده بالفرشه فضلت ادعك فيهم وشطفتهم، وبعد كده بقى رحت حطهم في الغساله الاوتوماتيك يعني اللي هما ينضفوا كده. خلاص بقى يا بنات، عيالنا داخلين المدارس اخيرا يوم الحد، يعني العيال هنرتاح منهم شويه، يعني اللي هما يفضلوا وقت شويه في المدرسه واحنا نشم نفسنا شويه، غير بقى ما اكون متكتفة بالعيال طول النهار في البيت. يا حظي بقى العيال كلهم في المدرسة هتروق، اماني برضه هيفضل معايا روفان. يلا حلو، يلا كلها شوية وهندخلها الحضانة ان شاء الله. انا ناوية ادخلها الحضانة في الصيف، هيكون عندها 2.5 سنين، وهبدأ ان انا ادخلها حضانة رضع ولا مش عارفة اسمها كده، اللي يعني تبدأ اللي هي تمسك القلم، تبدأ اللي هي تكتب وتقرا، الحاجات التعليم من هو والسن صغير احلى ما تعلمي العيل هو سنه كبير، بيبقى احسن كتير قوي. ما ان شاء الله هدخلها وكده. بس يا روح، هي عامله دوشه، بتلعب عروستها، اما تقول العروسه عامله دوشه. المهم بقى شلت الملايات دي عشان هتتغسل، وبرضو الكومودينو مسحته كده برضو ظبطته. لازم انا اروق على كل الاوضه، ما اعرفش اسيب حته ويعني وانضف حته. اما الخشب وكده بمسحه على طول، يعني كل يوم بجيب عندي مناديل دي بستخدمها للخشب، كل يوم يومات عامه ببل المنديل وامسح على الخشب من فوق السرير كده اللي هو بيبقى عليه حفار كده، كل يوم كده. ما طبعا بيفضل كل يوم نضيف، السرير نضيف. لو لقيت بقى لحواسه وكده على السرير ببدأ ان امسحه كله، مش لقيت خلاص يبقى من فوق. دي يوماتي. وخلاص بقى حطيت برضو المفرش دي، حسيته برضو هيليق على الأوضة وكده، يعني شفت الكومودينو مع السرير كله الألوان متشابهة. اللي مش عارفة دي بيقولوا اسمها بس هي متدغدغة،
انا مش فاكرة اسمها نجفة ولا مش عارفة اسمها ايه كده، بس هي مكسورة نصين بسبب جوزي، راح مش عارفة كان بيعمل فيها ايه وراح كسرها لي نصين. خلاص بقى انا هاخد الكوم ده واجري عليه في الحمام، خدته وجريت فلاتك كده في الحمام. الهدوم حطيتها بره البانيو، اللي انا نقعته وكده، اللي انا كنت برضو في الوقت ده كنت عمالة اغسل. قلت انا بص عايزة يعني قبل المدارس ما تفتح يكون شقتي على 10 على 10، ما تبقاش فيها كركبة، ما تبقاش فيها بهدلة، تبقى كل حاجة ايه منظمة كده، اللي انا احس بقى بروحة، يعني اللي انا اشم بقى نفسي، اللي انا اقدر ان انا اذاكر لابني مش يبقى مشغولة في حاجة كده. عايزة طول الشتوية اللي انا بس اهتم بابني، اللي انا اذاكر لابني ويبقى شقتي نظيفة، وحاجات ايه بسيطة اللي انا ايه اعملها وكده، اللي انا ايه يعني وقت اكتر حاجة دي لابني. بعد كده بقى ايه رحت مسحة برضو الأوضة كده بالشرشوبة مرة واتنين، وأوقات ببقى مسحها 3 مرات، بس أنا ايه مش بمسح معاكم ايه مرة واتنين في الكاميرا، يعني ممكن أمسح مرة أو مرتين وبعد كده بفصل الكاميرا، وبعد كده بقى ايه بمسح تاني ايه لوحدي، عشان يعني الفيديو مش يبقى طويل قوي وان انتوا تحسوا ان انتوا تملوا. وانا بصراحة يعني ايه مش بحب اللي يبقى الفيديو طويل قوي. وانا عايزاكم برضو تنزلوا تحت في الكومنتات دلوقتي وتقولوا لي انتوا بتحبوا الفيديوهات طويلة ولا قصيرة، وهنعمل بقى على حسب ما انتوا حابين. لو حابين الفيديو طويل هعمل لكم فيديوهات طويلة، حابين الفيديو يبقى قصير هعمله قصير، على حسب بقى ما انتوا ايه حابين. وخلاص بقى فرشت السجادة، والسجادة برضو كنت غسلانة، عامة غسلة السجاد كلهيته، ما هتلاقوا ايه منور كده وبيزغرط. جيت بقى ايه بشيل الكومودينو عشان اعدل السجادة، لقيت بقى نصيبة بقى في الحتة دي يا بنات، لقيت ايه بقى، لقيت كوم زبالة ورا الكومودينو. والله يا بنات انا اتصدمت، يعني انا لما شفته اتصدمت. روحي بقى مسكاه كده بقى ولماه، لقيت بقى زبالة كتير قوي، بلح مش عارفة على حفار، مش عارفة اصلا ايه اللي رامي بلح ورا الكومودينو، يعني انا استغربت يعني مين اللي جاب البلح ورا الكومودينو. المهم ايه بقى رحت لماه كده وتنضفه برضو، مسحتها بالشرشوبة عشان برضو اللي انا اتأكد من نظافة الحاجة وكده، يعني ايه اللي تبقى الكومودينو من وراه نضيف، عشان طبعا هيطلع الريحة لما البلح ده هيبوظ، هتلاقي ريحة عفونة في الأوضة، وانا افضل اقول ايه ريحة العفونة دي منين، يعني الحمد لله ايه اللي انا لحقت الحاجة قبل ما تعفن وكده. انا كنت بشيل الكومودينو ده، بس بصراحة مش بشيله كل مرة، يعني لو عرفت ان انا اعدل السجادة من غير ما اشيله ما مش بشيله، اما لما ما بعرفش اعدلها بضطر ان انا بشيله كده، مش اللي هو بشيله على طول، اللي هو ما شاء الله تقيل تقيل قوي، وعايز راجل يشيله مش واحدة، تقيل رزع. اللي الخشب بتاعي كليته عمولة، ما بصراحة الخشب بتاعي يعني تهمة، عارفين التهمة دي او بلوى، هي كده هو تقيل قوي، ما بقدرش بصراحة اشيل الكومودينوهات والحاجات دي، ما بقدر ايه اللي انا ايه بقدر اللي انا ارفعه كده من قدام وانزل، يعني ازحلق السجادة، اما المرة دي مش هتتزحلق واتطبقت من ورا. ما طبعا بس يا رفاق ما كنت بقى مضطرية اللي انا اشيله كده. وخلاص يعتبر بقى الأوضة خلصت يا بنات، وهروق بقى الحتة دي وخلاص، اخيرا يعني اخيرا حسيت بقى ايه الأوضة رقت ونضفت. عايزاه بقى بصوا تشوفوا بقى منظر الأوضة بعد ما تروقت، والشكل مش عارفة بصراحة الكاميرا في الحتت دي كانت منغمشة قوي كده ليه، بس مش عارفة. المهم بقى بعد ما خلصت طبعا كده هنطبخ، ودي بقى حاجة أساسية يا بنات، لازم كل يوم هنطبخ طبعا، ما فيش يوم بنفوته من غير ما نطبخ. بس طبعا اول ما نقول بقى ما بروق وعمالة انضف واعمل وطلع عيني واغسل وكده، قلت لا ما هتعب نفسي واطبخ حاجة متعبة، لا مش هعمل كده. قلت بقى لا خليني اطبخ حاجة على السريع وتبقى في نفس الوقت يبقى يا بنات حاجة حلوة وعيالي بيحبوها وجوزي بيحبها، تبقى يعني هي حاجة سهلة. هي ايه بقى؟ هي الكشري طبعا، هي باينة معاكم من اول الكلام ان انا هعمل كشري. بصراحة مش بياخد وقت وفي ثانية يا بنات، يعني يا دوبك بقى يتغسل، يا دوبك البصلية تتحمر، يا دوبك مش بياخد 10 دقايق. ما انا قلت لا هو حلو بصراحة، قلت هعمل ايه كشري وكده. اهم حاجة يا بنات بحب ان انا اغسله يجي 4 مرات 6 مرات، النشا بتاعته بتبقى قوية
عشان نشا العدس بتبقى كتيرة وكده، وجنبها كمان رز، طبعا النشا بتبقى قوية كتير. ما طبعا الكشري بالذات بيحتاج غسيل الزيادة عن الرز كمان. فضلت اغسل كده مع المية بقى شفافة وبيضة، عشان وانت بتاكلي تحسي بطعم الرز وبطعم العدس، طعم كده كشري، مش اللي انت تحسي اللي هو طعمه غريب. والمية بتاعت النشا بتاعت العدس وبتاعت الرز بتعجن الرز. ما طبعا بحاول قد ما بقدر اغسله كتير قد ما تقدري. لو قدرتي ان انت تغسليه محيط كمان 7 مرات 8 مرات اغسلي. بعد كده بقى جبت يا بنات بصلايه. البصل بص يا بنات بيوديه في حته تانية والله يا بنات. كنت الاول بعمل الكوشه دي ازاي وانا في بيت ابويا. كنا بنحط حبه زيت ونغسل العدس زي ما انا قلتلكوا. وبعد كده بنروح حاطين مع ما الزيت يسخن كده بنروح حاطين الرز، وحاطين واحدة مرقة ماجي، ومزودين مية. بس جيت بقى جربته بعد ما اتجوز بالبصل، زي حماتي كده، حماتي اللي بتعمله ببصل. جيت اجربه بصراحة فرق جدا جدا جدا. غير بصوا 80% من طعم، 100% كمان مش 80% من طعم الكشري. الكشري كده تحس اللي هو اللي انت ضايفاله لحمة. بصراحة ودى الكشري في حتة تانية، عجبني. من اول ما اتجوزت بقالي ما شاء الله 7 سنين أنا متجوزة، مش بعمله الا بالطريقة دي بالبصل. انا وأوقات جوزي والله والله كمان مرة كنت مرة عاملة كشري، مش المرة دي، كنت مرة مكترة بقى بصل كتير في الكشري. ما جوزي دخل وكده، طبعا ريحة الاكل بتبقى ظاهرة في الشقة وكده، ما عجبه ريحة الاكل. بيقول لي هو انت النهاردة عاملة لحمة؟ قلت له لا ليه. بيقول لي في ريحة لحمة. الصراحة كان الكشري ريحة البصل مع العدس مع الرز كانت مدية زي ريحة اللحمة كده، كان مودي الكشري في حتة خطيرة. ما بصراحة من ساعتها وانا بعمله، جربوه كتروا البصل. بس زي ما انتوا عارفين بقى البصل الايام دي غالي، مش حبيت ان انا اكتر بصل وكده. معلش على الصوت المزعج ان انتوا سامعين صوت الجاموسة دوت ولا البقرة، انا اسفة موت على الصوت دوت. بس ما بقدر بحاول ان ابعد بعد الصوت دوت، صوت مزعج بصراحة. خلاص بقى عملت الكشري وسبته يستوي. قلت بقى اعمل حبة سلطة كده جنب الكشري، بيودوه في حتة تانية يا بنات. بالذات بقى لو عملته بطاطس، لو قليته بطاطس صوابع او سلقته بطاطس، بتبقى جنب الكشري في حتة تانية. بصراحة بنحب الحاجات دي جنب الكشري. وايه تاني يا رب، وسلقته بيض. البيض بقى جنب الكشري برضه حلو. يعني بصراحة لما باجي اعمل كشري، بعمل كشري وبسلق بيض واسلق بطاطس واعمل طبق سلطة. انا مش شرط ان انا اسلق لكل واحد بيضتين وكده، لا انا بصراحة بسلق لكل واحد بيضة واحدة، يعني بسلق 4 بيضات لكل نفر بيضة. اما كان في ايام الرخص وكان طبق البيض كنت بجيبه ب20 وب25، كنت بصي يا بنات كل يوم يومات الصبح ده كنت اسلق لكل واحد بيضة. حتى لو عملت في نفس اليوم كشري كنت بسلق لكل واحد بيضة بيضتين كده. ممكن اسلق ليا بيضة ولابني بيضة، وكنت اسلق لمحمد جوزي بيضتين. كان طبق البيض اصلا رخيص، يعني 25، حاجة تافهة كان، يعني على على ايامنا دلوقتي حاجة تافهة. على ايام زمان كان ال25 ليهم قيمة. الجنيه اللي العيل دلوقتي بيغضب ياخده كان ليه قيمة، كان كل حاجة ليها قيمة. دلوقتي والله يا بنات مش في اي حاجة ليها قيمة. يعني شوفوا طبق البيض دلوقتي قرب يوصل ل150. كنا بنجيب الاول طبق ب20 وب25. يعني والبيض كمان من النظيف الاحمر ده، يعني مش الابيض. يعني هو الابيض مش انضف نوع، هو الاحمر هو نظيف. اليومين بقى عشان الحاجة غالية وكده مش بقيت ملاحقة، اوقات بقى بجيب ابيض او اوقات اجيب احمر، مش العطول بصراحة اجيب احمر وكده، اللي هو طبعا بيبقى اغلى من الابيض. ربنا يا رب يرحمنا من الغلا اللي احنا فيه والكلا اللي احنا فيه ده. تعالوا بقى ندخل اقول لكم عملت ايه في السلطه دي. حطيت حبه بقدونس، انا مش كان عندي جرجير، فضلت بقى ان انا احط البقدونس. البقدونس بقى يا بنات بيديله ريحه جميله قوي للسلطه، وتشمي ريحه السلطه كده ريحتها حلوه بصراحه. يعني السلطه لما بتحطي فيها بقدونس وانتي بتاكلي كده تحسي فيه ريحه طالعه من السلطه، ريحه البقدونس. طبعا كلنا مش تايهين على ريحه البقدونس.
وبعد كده حطيت قرن فلفل، مش حطيته كامل بصراحة عشان حر وكده، خفت على العيال، حطيت ايه حوالي على النص وكده، قلت مهما حر مش راح احطه كله. وحطيت برضو ايه طماطم، الطماطم دي معروفة، عجبتني بصراحة صغيرة كده ومسكرة، رحت واخدة حتة على نفسي وكده. انا من نوع زي الاطفال والله يا بنات، لما باجي اعمل حاجة وانا بعملها نفسي بتروح لها، ما طبعا باخد يعني هي كده في الاخر هتتاكل. بصوا الطماطم عاملة ازاي صغيرة خالص، يعني ممكن كده لو في خضار ممكن كنت اخرط الخضار واسيب الطماطم كده، يعني الطماطم اصلا حبتها صغيرة، لقيتها يعني ايه طماطم ناشفة وحلوة. هي عامة مش هقولكوا رخيصة، لا هي غالية، هي كانت الكيلو منها اللي انتوا شايفينها دي ب15 جنيه، اما الكبيرة شوية كانت ب20 جنيه. مش هقولكوا ده هي دي لقيتها رخيصة وجبتها، لا مش في الزمن اللي احنا فيه ده مش في حاجة رخيصة. الحباية اللي عاملة زي البلية الطماطماية الكيلو منها ب15 جنيه. البايظة يا بنات، البايظة اللي مش هتنفع لحاجة لها سعر ولها تمن، الكيلو منها ب10 جنيه. يعني في الزمن اللي احنا فيه ده والله يا بنات مش في اي حاجة رخيصة. بصوا بقى، قلت بقى اغسل السكينة، بحب ان انا اغسل حاجة واعينها او اركنها في جنب، المهم ايه ما تبقاش في الحوض وكده، يعني الحوض يفضل نظيف. وايوه في كذا حاجة مكركبة على الحوض بس ده كله هروقه. واقلب بقى حبة السلطة بتاعتي ديت، بصوا هي سلطة بسيطة يا بنات. وقبل الاكل بقى رحت عاملة ايه، جبت بصلاية صغيرة صغيرة خالص كده، ورحت بقى مقطعوها على السلطة، ورحت عصرة بقى ليمونة، ودت السلطة دي بقى في حتة تانية بصراحة يا بنات.